تخيل انت تسافر 15 ساعة ولا 18 ساعة، تركب طيارة او تطلع طيارة ترانزيت رحلة مباشرة او مش مباشرة علشان تروح تشجع فريقك وتغطي اخبار عن فريقك اللي راح كاس العالم للأندية، اللي انا يا عيني محلي وغلبان ومش عارف اشوفه ومش عارف اروحه. فتخيل بقى انك تسافر وتروح كل ده وتمشي كل الاتجاهات دي عشان تروح هناك علشان تلقح على النادي المحلي اللي انت بتقول عليه محلي. بقول لك ايه، اثبت حضورك بلايك، شير الفيديو ده في كل حته. لو انت زملكاوي في الفيديو ده لازم يكون عندك. هنتكلم عن ابو جبل، وهنتكلم عن صفقه مهمه، واهم من كل الكلام ده هنتكلم عن النجم الغالي العزيز طيب القلب واللسان الكابتن احمد شوبير. اثبت حضورك بلايك. كتبت عاش الزمالك؟ لا لسه ما كتبتش. طب اكتب عاش الزمالك كمان وشير الفيديو. جمعه مباركه عليكم، يومكم حلو ان شاء الله، يومكم جميل مليء بالجمال، مليء بالحاجات الحلوه، مليء بكل حاجه تعجبكم يعني. طيب ايه يا عم ماضي الموضوع؟ قبل ما نتكلم بقى في المواضيع بتاعتنا والاخبار، ما ينفعش نعدي كده والموضوع يمر مرور الكرام او نعمل عبط او نتجاهل. طبعا كل الاعلام حاليا تقريبا في امريكا. تمام تمام. في مشكله يا ماضو في ده خالص. الاهلي بيمثل يعني دور كبير قوي دلوقتي ان هو بيلعب في كاس العالم للانديه وتغطيه، وحدث واكيد اي حد كان نفسه يكون هناك. تمام تمام. لكن اللقطه الكوميديه، نجيب بس العالم كده معانا. كل اللي في الفيديو يا ريت يثبت حضوره بلايك، علشان يعني ايه اللي جايين شغالين، فكل الناس يا ريت تكون عامله لايك في هذا البث المباشر. دوس على الشاشه مرتين، عامل متابعه، شير الفيديو في كل حته. حبيبي يا كريم عبد العزيز، ماضي الشيك كلها انتوا اللي شيك والله. جمعه مبارك عليك يا طيب القلب، شكرا يا ابراهيم. تمام تمام. طيب انا حزين بجد والله العظيم انك تروح هناك عشان تلقح عليا او تتكلم عليا او تقول نادي الزمالك فيه بطريقه مباشره او غير مباشره. طب ايه اللي استفدناه؟ ايه اللي حضرتك استفدته انت كده؟ اهلاوي جامد. هل حضرتك كده رضيت الجمهور؟ حاجه غريبه بصراحه. ما تقول الاهلي يمثل مصر. الاهلي بيمثل مصر يا سيدي، انا مش هصفر يا عم. الاهلي بيمثل مصر، ربنا يوفق الاهلي كمان. عايز حاجه تاني؟ لكن انا زعلان انك تبقى في امريكا ورايح ومسافر عشان تلقح عليا. ما استاهلش كده والله كزمالك يعني. ده انت حتى يعني نص الفريق عندك زملكاويه. ده انت عندك زيزو وامام عاشور وبن شرقي، ثلاثه اقسم بالله زملكاويه، ومش عندك علشان اي حاجه خالص غير الفلوس، وعلشان الادارات عندكم ما بتتحلش، وعشان الاعلام عندكم بيدعمكم. لكن مش ظريف بقى انك دلوقتي تيجي تقول اصلي مش عارف ايه، اصلي النادي يا عم انا محلي. شفت مثلا حد اعلامي مغربي طلع لقح ان الرجاء مش في كاس العالم ولا عشان الوداد هناك، ولا طلع لقح؟ شفت حد مثلا في جنوب افريقيا طلع قال لك اصل احنا مش عارف ايه وكايزر شيفز مش عارف؟ كلام بجد وحش والله العظيم، كلام وحش. ربنا يبارك لك يا حمدي. نادي الزمالك كله حلو، حتى لو في كل حاجه وحشه فنادي الزمالك حلو. تمام تمام يا سيدي. ما بيراميدز اللي لسه طالع ترتيبه اعلى مني علشان هو واخد دوري ابطال افريقيا السنه دي، ايه المشكله؟ ايه المشكله؟ ما يبقى احسن مني يا عم. المهم ان انا ابقى بحب فريقي وبدعمه وبننجح، والانتماء ملوش علاقه الزمالك ده رقم واحد ولا رقم 10 ولا رقم 100. كل واحد بيشجع فريق بيشوفه رقم واحد في العالم. كل واحد. انا عندي الزمالك ده اهم من ريال مدريد، واهم مش عندي شيكابالا ده اهم من ميسي ومن نيمار، وناصر منسي اهم من ميسي ونيمار. الاغنيه اللي بيعملوها فيها ايه؟ كل واحد يبقى كده بقى. تمام تمام. طيب ده فيما يخص الامور دي. واحد بص احمد القاضي بقى، اما تبقى شايف لجنه بس لجنه عبيطه، انت عبيط. تعالى تعالى، انا كذبت في ايه؟ يعني انت طالع بيقول حرمنا من كذبك احنا يوم الجمعه، انا كذبت في ايه دلوقتي؟ يعني هل انا قلت لك خبر دلوقتي عشان ابقى كذاب؟ ده انا بدي لك وجهه نظر. هل كابتن شوبير ما قالش الكلام ده؟ تبقى مصيبه، يبقى انت قاعد بتتفرج علينا من البوتاجاز. فعيب يا حبيبي الكلام ده بابا. ارجل كده واكبر وعلى الورثه وصلوا على النبي. اثبت حضورك بلايك. نخش في الخبر بقى اللي معانا او نبدا الاخبار. تمام تمام. كله يكتب عشان الزمالك علشان اللجان اللي موجوده دي كلامهم يختفي. بص يا سيدي، ابو جبل من فتره طلعت قلت لحضراتكم ان في مفاوضات
نفسي مره تقول معلومه صريحه من غير لف ودوران. حاضر يا احمد يا قاضي، اهدى بقى، اهدى. من فتره طلعت اتكلمت مع حضراتكم على ابو جبل، وهو حارس مميز. انا بحب ابو جبل. ابو جبل بالنسبه لي لو كان بيلعب في الاهلي كان زمانه خلوه الحضري، لكن فعلا ابو جبل من الحراس المميزين. من فتره طلعت قلت لك ان ميدو اتفق مع ابو جبل على كل حاجه من اجل الانضمام الى نادي الزمالك، وابو جبل من احلامه العوده لنادي الزمالك. انا بجيب لك من الاخر، ابو جبل من احلامه العوده لنادي الزمالك. اللي حصل ايه؟ كالتالي: ميدو تمم اتفاقاته كل حاجه والديل مع ابو جبل في كل حاجه، سواء بقى من حاجات في حته خايفين منها ان يجي ابو جبل مع عواد مع صبحي ويبقى في خلافات، فكان الديل قبل ما يبقى اي حاجه خالص تحصل ان ابو جبل ممكن يجي عادي خالص نادي الزمالك، هتقعد هتلعب مفيش اي مشكله. فدي كانت من اهم النقط اللي ميدو اشتغل عليها. لكن طبعا انتوا عارفين ان الكلام بيبقى سهل، يعني الواحد عشان يوصل لحاجه بيبقى موافق، بيبقى بيضحي، بيبقى متنازل في امور كتير. لكن يا عم ترد على الناس. نعم يا مصطفى خميس، قول لي عناية ليك يا قلبي. نعم يا مصطفى خميس، عايزني اقول ايه؟ خليني اقول الخبر طيب وبعد كده هنرد. اكتبوا اسئلتكم وهنرد عليكم دلوقتي. فالمهم عشان بس ما نطولش عليكم، ابو جبل بعد ما اتفق مع ميدو كل الامور زي الفل حتى الان. ابو جبل في انقسام في الاداره على ضمه لنادي الزمالك. انت تتمنى عوده ابو جبل ولا تتمنى ان هو ما يجيش؟ انا من الناس هقول لك وجهه نظري، انا اتمنى عوده ابو جبل طبعا، لانك لما تبص على الحراس وتبص على الناس اللي موجودين في الزمالك هتلاقي ان مستوى ابو جبل، لا ابو جبل تقيل. طبعا صبحي وعواد اخواتي والله، وصبحي يعني من اقرب اصدقائي، بس انا بكلمك في مصلحه الزمالك. محمود بيقول لي شاء من شاء من ابا ماضي اعظم اعلامي في مصر. الله يبارك لك يا عم، والله الله يبارك لك، تسلم. انا عايز اقول على معلومه قويه والله العظيم. هو ايه اللي حصل امبارح يا جماعه؟ الضرب والدول وايران ومش ايران. انا والله مش عايز اتكلم في السياسه، بس حاسس ان ايران دول بيهتشوا، بيشتغلوا الناس. يعني انتوا بتشتغلونا ولا بتشتغلوا نفسكم ولا ايه؟ ما هو اكيد الاستسلام اللي انتوا فيه ده غريب قوي يا جماعه، استسلام غريب قوي عندهم. فربنا يحفظ مصر. بس انا الكلمه دي كانت محشوره يعني، يمكن انا ما بحبش اتكلم في السياسه، بس عايز اقول يا جماعه انتوا بتهتشوا وبتقولوا اي كلام ولا تفهموا اي حاجه عندكم. ولو كان يعني جامدين زي ما انتوا مصورين للجميع كده بقالنا سنين ان انتوا جامدين ومرعبين، كان في رد فعل يحصل. تمام. قولوا لي بقى، عايزين ابو جبل يجي مع عوده ابو جبل ولا لا؟ سيبوا رايكم في التعليقات. تمام. برحب بكل اللي بيتفرجوا والله، اهلاويه وزملكاويه، الناس المحترمه اللي بتبقى بتتفرج من غير تطاولات، اللي بتقول وجهات نظرها من غير تطاولات. انا بحبكم وعلى دماغي من فوق. طيب اثبات تحضورك بلايك. تعال نخش على النقطه اللي بعد كده، وهي مصطفى محمد. يا جماعه مصطفى محمد قدم مثال للانتماء، وقدم مثال كبير لان هو يعني ايه، عارف قيمه جمهور الزمالك وعارف خير جمهور الزمالك ويفكر بذكاء. مصطفى محمد مش امام عاشور، مصطفى محمد مش كهربا، مصطفى محمد مش بن شرقي، مصطفى محمد مش احمد مصطفى زيزو. مصطفى محمد برافو، بجد برافو. الراجل اتعرض عليه الاهلي بيفاوضوا بقاله حوالي شهرين او 3 او اكتر كمان. العروض عماله بتتضاعف كل يوم، فلوس اكتر، كل يوم امتيازات اكتر، كل يوم حاجات اكتر، كل يوم اجراءات اكتر. لكن مصطفى محمد قادر ان هو يكنترول ده، ما رضخش وما وافقش ان هو ينتقل للنادي الاهلي. انا ليه بقول كده؟ مش عشان مش عايز مصطفى محمد او اي لعيب، الاهلي كده بياخد اي حد، لكن حته انك تحس ان في حد لسه شايل الجميل، حته انك تحس ان في حد لسه فاكر خير جمهور الزمالك، دي بالنسبه لي بقت نادره. عشان كده انا احب مصطفى محمد واقول له برافو. طيب في حراسه المرمى اسماء كتير. ايوه يا جماعه، احمد نادر السيد في مفاوضات معاه. ايوه يا جماعه،
اسمه ايه التاني ده، محمد علاء بتاع الجونة، ايوه في جنش. كل دي اسماء مرشحة، لكن انا بكلمك في وقائع بتحصل دلوقتي. مش معنى اني بتكلم على ابو جبل يبقى ابو جبل بس اللي جاي، لا خالص. تمام تمام. تعالوا بقى نخش في بقية اخبارنا، ونخش كمان في نقطة محمد شريف. امبارح طلعت اخبار غريبة ان نادي زد خلص محمد شريف. محمد شريف لغايه اللحظه اللي بكلمك فيها دي ما خلصش في اي حته، ما مضاش ولا هنا ولا في الزمالك ولا في الاهلي ولا في بيراميدز ولا في زد. كل دي انديه، الاربع انديه الزمالك اهلي بالترتيب كده، الاولويات زمالك اهلي بيراميدز زد، كل دي انديه بتتفاوض مع محمد شريف. والراجل حاسس انه فرخه بكشك دلوقتي. ليه؟ علشان خاطر مش سهل انك تكون مطلوب في كل الانديه دي، وفي نفس الوقت كده كده مفيش اصلا حد دلوقتي كتير او مهاجمين كتير بكواليتي. فمحمد شريف قريب من الزمالك لكن ما اقدرش اقول لك ان محمد شريف هيجي الزمالك، وما اقدرش اقول لك انه رايح الاهلي، وما اقدرش اقول لك انه رايح زد، وما اقدرش اقول لك انه رايح بيراميدز. الدنيا مفتوحه يا جماعه، مفتوحه، لسه مفتوحه، كل الامور مفتوحه. تمام تمام. الصفقه الاهم هذا الموسم، انا ما اعرفش ليه الناس ما بتعملش لايك. واحد كاتب لي ناس مش عارف اللايكات واقفه ولا مش عارف، مش فاهم حاجه والله. بس عموما يعني اللي موجود، اللي عمل لايك وعرف يعمل لايك يكتب تم يعني، او يكتب لي اي حاجه واكتب لي كده. اتمنى هناخد النهارده اسئله كتير منكم على فكره، وهنقرا التعليقات دلوقتي. تتمنى انضمام محمد علاء، جنش، ابو جبل، احمد نادر السيد. اكتب لي مين هو اقرب حد او اكتر حد تتمنى. تمام تمام. ميدو اللواندي بيقول على مش عارف انت، لا انت مزراب ابوك مزراب. مش فاهم يعني ايه ابوك مزراب دي، يعني انت بتشتم نفسك ليه يا ابني؟ تمام تمام. بص يا سيدي، محمد رضا بوبو، محمد رضا بوبو اقرب من اي وقت الى نادي الزمالك. محمد رضا بوبو زملكاوي 180%. محمد رضا بوبو قريب جدا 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 من الانتقال لنادي الزمالك. هل الامور ميسره؟ الامور يعني نقدر نقول مثلا 70% الصفقه تتم. طيب، حد بيتكلم عن مصطفى فتحي وبيقول ان هو وقع وانتقل لنادي الزمالك. مفيش الكلام ده. مصطفى فتحي بعيد كمان عن نادي الزمالك، مش بس ان هو ما وقعش، لا بعيد. طب في رغبه، في رغبه، لكن الرغبه دي قدامها فلوس، الرغبه دي قدامها دوافع، وقدامها امور كتيره قوي. فانا بقول لحضراتكم مصطفى فتحي ولا خلص ولا عمل، عشان الكلام الغريب اللي عمال يتكتب ان مصطفى فتحي خلص. يا جماعه ارجوكم ما تشتغلوش جمهور الزمالك علشان تعطشوا لصفقات، تعلقوا باسماء معينه. مفيش في الدنيا اسهل من ان اطلع دلوقتي اقول لك مصطفى فتحي يتفاوض ومش عارف ايه. وعلى فكره ممكن اقول لك انه بيتفاوض، بيتفاوض، بس لكن هبقى بشتغلك، هبقى بعشمك. في تفاوض، لكن نسبه لا تفوق ال 10% انتقال مصطفى فتحي للزمالك، 10% بس كده. طيب الزمالك بيفاوض مين بقى بجد كمان؟ ده غموم يا جماعه، ده غموم. الزمالك بيتفاوض معاه وفاتحين خط جامد جدا للمفاوضات معاه. طيب بخصوص المدير الفني، الزمالك بيتفاوض مع اسمه ايه ده، مع موسيماني. الزمالك بيتفاوض مع موسيماني، الزمالك بيتفاوض مع موسيماني. لو رحت لاداره الزمالك هيقول لك احنا مش بنتفاوض مع موسيماني، ولو رحت مع موسيماني هيقول لك انا مش بتفاوض مع اداره الزمالك. المفاوضات كلها يا جماعه عباره عن وكلاء، ناس بتكلم ناس، وهكذا. بيتعرض فلوس، بيتعرض مشروع، بيتعرض حاجات بس، لكن مفيش مفاوضات رسميه. لكن موسيماني اسمه مرشح بقوه للانضمام لنادي الزمالك. كمان انا بحاول اجمع لك الحاجات كلها علشان ابقى جايب لك كل الاخبار مع بعض يعني. تمام تمام. اخد شويه من تعليقاتكم معلش. ابو ادم بيقول عاش الاهلي اكبر نادي في افريقيا وفي مصر. طبعا من وجهه نظرك الاهلي نادي كبير، لكن هي وجهه نظرك. الزمالك معلم لعيبه التفويت بجد والله يا هشام. يعني مصطفى فتحي بينشن الكوره في العارضه، حلو. هل تعلم ان مصطفى فتحي مع الزمالك ضيع نص ضربات الجزاء اللي شاطها؟ بلاش دي. هل تعلم ان عمر كمال عبد الواحد ضيع كذا ضربه جزاء؟ بس
فصباح الفل صباح الفل صباح الفل. واحد يعني ما اعرفش والله، في ناس كده دماغها بجد والله بتصعب عليا. ربنا يهديهم ويعافيهم ومن اللي هم عايشين فيه يعني. تمام. فانا بقول لك الزمالك رايح في اتجاه كويس، الزمالك رايح في اتجاه كويس، بس الزمالك ماشي في اتجاه كويس، لكن الظروف وحشه، الظروف مش كويسه، الظروف مش احسن حاجه. ال ال مش عارف اسميها ايه، العوامل اللي حاصله في نادي الزمالك مش حلوه، بس مش حلوه. لكن انا شايف ان احنا رايحين في اتجاه كويس. هتقول لي ازاي كلمتين عكس بعض؟ انا عارف ان الكلمتين عكس بعض، لكن لما تبقى بوري لك دلوقتي او بنتكلم دلوقتي على الزمالك ان هو عنده استراتيجيه كويسه وبيشتغل، ان هو جاب جون ادوارد، ان هو لامم ولاده، وتلاقي ميدو وتلاقي حازم امام موجودين وبيدعموا وبيشتغلوا وبيخططوا، وتلاقي الحاجات دي، ده مشهد انا ما بشوفوش من كتير. لكن اللي انا بتمناه من قلبي ان احنا نخلص الصفقات بتاعتنا. تمام. نخلص الامور، ننجز، ما نبقاش بنلوكلوك كتير. انا ما بحبش الكلام كتير، بحب الشغل، بحب الانجاز على طول. اتمنى من قلبي ان ده اللي يحصل. طيب عايز كمان اتكلم في نقطة مهمة جدا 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 جدا، وهي احمد حمدي. انا لو كابتن حسين لبيب او مسؤول في نادي الزمالك، انا هعرض احمد حمدي للبيع. هعرض احمد حمدي للبيع. ليه؟ لان ما حدث من اللاعب احمد حمدي، هو ممكن يكون عنده جزء مش غلط، لكن غلط كتير، في غلط برضه يعني، مش هندافع عن الغلط ونقول مش عارف ايه. تمام. لكن انا ليه بقى بتكلم معاك دلوقتي على احمد حمدي؟ هقول لحضرتك اللي عمله احمد حمدي هيفتح فتحه كبيره قوي. اي لاعب هيطلع يرزع، اي لاعب هيطلع يخبط، اي لاعب هيطلع يهين اسم الزمالك. انا مش عايز يبقى عندي لعيبه بتهين اسم الزمالك، كان عندي يبقى اللاعب اللي موجود عارف قيمه نادي الزمالك، وكذلك الاداره. تمام. فانا غضبان جدا من اداره الزمالك علشان التصرفات اللي حصلت، ما تلقش. غضبان جدا من احمد حمدي عشان التصرف اللي حصل ما يلقش. لكن انك تحاول تحقيق مش عارف ايه الكلام ده، بالنسبه لي بلح. حتى لو غرمته مليون جنيه بلح، كل ده بلح. تمام. اخر معلومه بقى عندي، ودي معلومه بس مش هقول لك اسماء، ان في رد على صفقه زيزو شغال دلوقتي. في رد على صفقه زيزو شغال دلوقتي. الساعه كام دلوقتي؟ الساعه دلوقتي 4:15 بس كده. مش هقدر اقول اكتر من كده عشان ما نبقاش بندور اسم الزمالك، لكن بقول لكم في رد وجلسه دلوقتي شغاله هتفرق كتير قوي. برحب طبعا رشا عبد الحميد، برحب بكل الناس المحترمه، بسيوني جلال، احمد محمد، عاش الزمالك، انت سيف ودرع الزمالك المحترم مادو، ربنا يبارك لك، ربنا يبارك لك والله. شكرا يا احمد محمد، شكرا ليكم، بحبكم كلكم والله. انتوا على دماغكم، تعليقاتكم، رسائلكم، دعمكم، كل حاجه حلوه بتحصل منكم على دماغي من فوق. ودايما ربنا يقدرني اكون قادر ان انا اشتغل واجيب لكم بالاخبار. بختلف معاك يا مادو، انا رايي من راي الاستاذ شادي عيسى، معرفش في ايه ورايك في ايه محمد محسن، يعني يا ريت تقول لي. تمام. لو ينفع توصلني بحد في نادي الزمالك عايز اشتغل متطوع مع الفريق، بتكلم جد اقسم بالله. والله يا محمد يا خالد انت راجل محترم والله. يروح النادي على طول يا جماعه، اللي عايز حاجه يروح النادي، يطلب، يقابل اي مسؤول، يقول اللي عنده، اي حد يقدر يفيد نادي الزمالك يعمل ده. تتوقعوا بقى مين اللي القعده حاصله معاه؟ هذا ما سنعرفه خلال الساعات القادمه ان شاء الله، اول ما يبقى الكلام مش هيضر الصفقه. لكن انا بقول لك الرد هيبقى حلو. السلام